بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله كامل تكونوا بخير عليكم. والبنات اليوم غادي نحضروا مع بعض وصفة لتنعيم وتوريد الرجلين وأيضا التسمين. غادي نضربوا عصفورين بحجر واحد، أي التبييض وتفتيح القدمين وأيضا التسمين. البنات أول مكون غادي نشوفوه في هذه الوصفه هذه اللي هي خميره الخبز كما راكم تشوفوا هنايا. وعندنا هنايا صابون البلدي والعكر الفاسي وجلدوش. هنايا جل الاستحمام اللي عندكم. البنات هنايا غادي نحتاجوا الى خميره الخبز، ولكن نزيدوا عليها الماء باش تذوب. هنا البنات اول حاجه اللي غادي نديروها كما راكم تشوفوا، غادي نذوبوا الخميره نتاعنا. هاد الوصفه يا البنات راها زوينه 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 بزاف بزاف. ننصحكم انكم تخدموها وتستعملوها وتداوموا عليها تاني باش تلقاو النتيجه المرضيه ان شاء الله. البنات كما راكم تشوفوا هنايا ذبت لينا الخميره شويه، ولكن غادي نزيد ندوبها فقط بالقليل من الماء هكذا. هذه الوصفه البنات صراحه ما كتخطانيش تماما، لانها زوينه، حتى النتيجه نتاعها يعني مرضيه من اول استعمال. البنات كما راكم تشوفوا هنايا كما راكم تشوفوا هنايا البنات هو راها ذابت لينا الخميره. هنا البنات غادي نزيدوا مغرف من الصابون البلدي هكذا. نخلطو، بعدها نزيدو شويه من العكر الفاسي وبعدها ملعقه من الجلدوش. صراحه هاد الجلدوش هذا البنات ريحته زوينه بزاف بزاف. صراحه يعجبني هذا، ريحته مليحه. وهنايا البنات غادي نخلطوا هاد المكونات هادو. والبنات كما راكم تشوفوا هنايا هو القوام تاعو كما راكم تشوفوا راه ولا شويه يعني خفيف، وثاني ولا احمر هكذا. البنات غادي تتورد الرجلين تاعكم، غادي يصبحوا متوردين. هنا البنات ما تخافوش من القوام، اذا لقيتوه كيما هكا فقط ما تستعملوهش في نفس الوقت. هنايا البنات غادي نخلوه يستنى هكذا مده 5 دقائق الى 10 دقائق، وبعدها عاد استخدموه. والبنات هاد الوصفه هذه غادي نطبقوها على الرجلين، وبعدها غادي ديري السيلوفان وتخلي مدة ساعة ساعتين، وبعدها دخلي للدوش وحكي مليح مليح وشوفوا يا البنات الاوساخ كيفاش غادي تخرج. وثاني البنات غادي يولوا الرجلين تاعكم ناعمين ناعمين ورطبين. وما تنسوش البنات ايضا الترطيب كي تكملوا. والبنات هاد الوصفه هذه راها خطيره، ننصحكم بها خاصه في فصل الصيف اللي تعاني من الاسمرار وبغيه تورد اللون نتاع الرجلين تاعها القدمين. البنات ما عليكم بهاد الوصفه هذه، راها زوينه بزاف. وكما قلت لكم ما تستعملوهاش تنتم، خلوها بعد 5 دقائق 10 دقائق شويه تشد روحها، بعدها عاد خدموا بها. والبنات هذه هي الوصفه نتاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب نتاعكم، والى وصفه اخرى ان شاء الله.